خير اجي الخير وشبيب يلا حي صح النوم صح النوم صح بيك يا زين حلومك طيب والله عاد هنا لازم نشتي والله زين مع ان انا احب والله الثوب الصيفي وعندي حسين من الشتوي لكن زين جابوا الشتوي شتينا برد اليوم اي بالله يوم ندفي عمار انا اشهد والله الحفر ما هو بردنا يا ابو شبيب والله يضرب في العمر احنا والله فرق متوجهين الحين معزومين عند سلطان ابو الرحيم السبيعي ونعم معزومين عنده ومتوجهين الان ارسال يا اخوان ما في ارسال انقطع الحين علينا يمكن السنابات تنزل في الليل طلعنا ان شاء الله نزلنا لكم السنابات سلطان ابو الرحيم الشبيعي انا تونا متقهوين عند سلطان وطالعين نتغدى عند البل ولكن في نقطة معينة شوف الله يجزاه خير ذا يشيل الاكياس الله يجزاه خير شوفه مع كيس للحين عندنا ناس ثقافتهم يعني بيئتكم يا اخي خل دع المكان كمكان وافضل من مكان يعني يا اخي في حلال وفي امور وفي عالم يا اخي لا جاك اللي بعدك يا اخي بيجي ويقعد في المحل اللي بمحل زين ووراك حلال اهل ابل واهل المواشي هذه كلها ترى بعضها تموت بسبه الاكياس هذه والكيس هذا ما يعني ما يتلف مع الزمن ترى الكيس يعني يقعد طول عمره سبحان الله لكن الله يهديهم البعض والله جينا شفنا مناظر يعني شوف ما شاء الله وتشوف الاكياس اوريكم الحين والله قبل شوي شايفين حول ايش اقول لكم اكياس واجد اعوذ بالله دائما ودك اللي عنده متابعين واللي عنده ناس يا اخي نوع على متابعينه ويذكرهم ان في حلال وفي ناس بيدون بعدك وفي عالم لكن والحمد لله قامت تخف لكن البعض يدونك شباب وبعضهم عوائل ويلا حط وسوف الله يهديهم بس خرب المنظر ويخرب على اهل البل وعلى اهل الماشي كلها وعلى اللي بيجي يطلع بنفسه بيقعد بهالمحل لا شاف ذا طلع ومشى تضايق الله يهديهم بس قبل الساعة كم وباركة وشباع البل ما شاء الله مرحبا ابو فيصل يا مرحبا يا طيب سلطان ابو الرحيم علومك طيب طول عمرك شو مسوي ما شاء الله وش هالموقع الزين ما شاء الله تبارك الله طول عمرك يطول هذه بركات الله تستاهل الطيب ما شاء الله ما شاء الله جزاه خير والربيع الله يطول عمرك مرحبا ابو عطلة الحمد لله على السلامة يلا حييهم والربيع ابو سعيد وابو محمد وابو شبيب والجوهرة ما شاء الله يا ابو فيصل شوي خليهم يشوفون المنظر اي بالله هم شايفين شايفين اللي قاعد اللي هنا يا ابو حتى انا فيصل طول عمر لان هذه فرشه رب العالمين اي بالله الله يطول عمرك الله يجزاك خير ما شاء الله تبارك الله يجزاك خير يا ابو فيصل الحمد لله نبت انا متغدين تمشى بهالفيضة ما مصور من تحت لا من فوق شوف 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 ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله شوف اسمع مسالم هذه ما هي مسالم شكلها القوبة الله شوف هذا الجهويان ناس لا شافوا يسمونه وردة بوك الجبن عرفتوه شوف الجهويان يلا ان شاء الله
تبارك الله. ما شاء الله هذه الناهيات الصفر حبيب الرحيم الله يبارك له. ما شاء الله شوف ما شاء الله ما شاء الله تبارك ابو فيصل الله يبارك هذه القعوده ما شاء الله تبارك الله هذه القعوده الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله الله يبارك يا ابو فيصل طول عمرك اجو الله شو الخبيز ما شاء الله ما شاء الله ما في تصوير كذا لا كذا تاكلها ولا ما تطلع لكن يقصدون الصنع لومك يا محمد ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله طيبين ابو الجوهر اي بالله ايش الاجواء الزينه ايش يقول ابو شبيب وين اللي يقول شعير وين الصامع الله يرضيك يا ابو سعيد ابو سعيد ذيب السعيد علومك كيف الاجواء يا عاد ابو شبيب علومك مجيد كيف الاجواء ما شاء الله الله يحب ويعطى الله الله يبقيك ابو فيصل على السلامه الله يسلمك ويعافيك لا تعبت لا ندمت يلا حيهم الله يبارك فيك علومك ايش رايك والله اهل الدين الله الله يبارك الله ان شاء الله ملكيات لازم نجيبها باذن الله باذن الله تاخرنا شوي لكن عندنا امور لا لا ان شاء الله تجيب ويلا حيهم الله يبارك فيك علومك يا اخوي من زمان عنك يا ابو عبد الله والله جاهز صرنا اسبوعين عنك لكن خلاص انت ابو محمد لازم كل فتره نجيكم ولا تجون لا خلاص الحين اجينا هنيا اي بالله على طول انا اشهد ما شاء الله ابو محمد هلا ابو فيصل هلا الله يحييك ويحييك الله يحييك الهجوات زين باذن الله ان شاء الله الملكيات الملكيات باذن الله ترى ما يبي لها فرشه انت هذه ما يبي لها فرشه اجلس بس انفض نفسك لو رحت البيت ولا رحت بنشري هواء انفخ شو اسمه يجي يسوي هذا اللي يصلحهم من المسواك مسواك لا لا المسواك اصلا يجيك تحت ما يجيك فوق رودي غلب غلط ما قلب ابو الجوهر اوكي شوف الخبيز طيب ابو الجوهر تذكرون يوم اصور لكم الفيض اللي قدام بيتنا نفس ذا بس صغير ترى والله انا خبيز عندنا شوف يطلع ما شاء الله ما شاء الله وهذا وينه البابونه جو القره شوفه يحطونه مع الشاي الاصفر
تعطي وداده بين روحي والانفاس وسط الحشابين الضلوع المغاريس زورني في هيعه النوم عساس يوم الدلاها والخوالي مناعيس زورني في هيعه النوم عساس يوم الدلاها والخوالي مناعيس